يا ولد، هنا جاي امشي بامان الله بالمدينه، فجاة طلع واحد مكمبر قبالي اسمه هاها، ضوجني كلش لين مكمبر وما ادري بيه، وقلت الا انتقم من عنده. فهنا جيت يا ولد، هذا صاحبه، شوفوا، اول واحد قتلته اسمه كوكي، جيت فنشته. نوب يا ولد رحنا بعمارة school، طبعا هذا يريد على الصحبانه بالفيل، بس قتلته هنا، بس هذا مو من عندهم. هنا بشير على هاي العمارة الصغيره، طلع واحد مكمبر هنا، جيت هنا نوكته، المهم فنشته. هذا هو صاحبهم، ذول مكمبرين فوق. سحبت nade انا حميتها، طاح هاها. تعال يا هاها، بقى صاحبه هنا، ابلع. جيت فنشته، ونام جيت فنشته. صاحبهم راح يعالجهم، يجونا مرة ثانيه، اجونا مرة ثانية وسبحان الله كمبروا نفس المكان، وجيت نفس الطريقه، nade حميتها، طيحت بيها اثنين، كوكي وهذا صاحبه. بقى هاها قبالنا، دمجته، بس صاحبي خذاه، يعني باقاه، بس عادي. المهم قتلناهم مرتين، قتلنا هاها وتيمه مرتين. فقبل لا تكمبر وتغدرني فكر بنهايتك.